مفيش احلى من طبق بتنجان بالدقه بالجمال ده وبالعظمه دي. يلا بينا نشوف عملناه ازاي جنب طبق فول بقى وطبق جبنه قديمه. حكايه. هجيب البتنجان بتاعي، هبتدي ان انا اقطعه شرايح كده زي ما شايفين. لو البتنجانه بتاعتك صغيره قطعيها على 2، لو كبيره قوي زي عندي كده قطعيها على 3، مفيش اي مشكله عشان تبقى قطع متوسطه. ببتدي اخدها شرايح بالطول وبعدين بالعرض، عايزاها مربعات او مكعبات صغيره زي ما انتوا شايفين. طبعا اعملي الكميه اللي انتي حباها، كده كده بتشال في التلاجة، بيقعد معاكي بالاسبوع ل10 ايام ما بيجرالهوش حاجه. بعد ما بقطعه كله بالشكل اللي انتوا شايفينه ده بحطه في المصفى. ببتدي ارش عليه شويه من الملح عشان انزل كل الميه اللي بتبقى موجوده جوه البتنجان عشان مشربش مني زيت. تمام. بديله رشه حلوه كده من الملح واقلبه تقلبتين 3 كده عشان كل الملح يبقى واصل لكل البتنجان. وبسيبه بقى على جنب بجهز الدقه بتاعتي. تمام. سيبه كده 10 دقايق بس. عندي